السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ صحتكم مزيان؟ مبروك عليكم رمضان اخوتي، تصوموا بالصحة والسلامة. اليوم اخوتي بغيت ندير المخامر نعمرهم. داير الفلفله هنايا الحمراء خضراء، البصله خوتي ها هي، الشعرية خوتي ها هي النار هنا، ها هي دابا نوريها لكم. وهنا خوتي العطريه والزويته باش نطيب المخامر. تحياتي اخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، شكرا اخوتي على المتابعة ديالكم. واخا ما تابعتش الفيديوهات دائما تكون فاطمة اخوتي، عام مع الوقت ما تكونش عندي ال connexion ما تلوحش. الله يعطيكم صحيحتكم اخوتي، ودخلوا الفيديو حتى الاخر كملوه غيسهل عليكم. ودابا غادي نبداو، بسم الله. راه عندنا الشتا خوتي، تا تصب الشتا تبارك الله، صبت الشتا. كي دايرين مع رمضان اخوتي؟ كي غاديين معاه مزيان؟ غندير معاهم الزيتون اخوتي. بغيت ندير واحد الخبزة معمره نطيبها في الفران، كاينه الشتا دابا ما غاداش نطيب الفران، ما يبغيش يمشي ديال العواد. دابا غنقرب البصله. غنوجدها تبرد وعاد نقرص الخامر، خليهم يخمروا على خاطرهم. خوتي دابا قرت الفلفله، البصله، هذه هنا العطريه، هذه الشعرية هنا باش غنعمرو، وهنا الزويته، وهانتوما معانا. نتوما خوتي هادو هما الخيمرات ديالنا، باقي ما قرصتهمش، خامرات تبارك الله. خوتي هذه هي الحشوه اللي غنعمر بها، انا طيبتها هانتوما. وهنايا درت مقرصه سخن باش نطيب. هانتوما خوتي ها الخامر طيبتهم، عاد غنعمر. هانتوما خوتي طيبت المخامر وعمرتهم.